يا جماعة، كيفكم؟ طمنونا عنكم. شايفين هالطحين؟ هذا رطل هالطحين يا جماعة 70 شيكل. صباح الخير يا فاضل. كان حق كيس، هدول بحق كيس في الزمان، هدول كيس ونص كمان. يعني تخيلوا هالرطل الطحين، خلص طحين هذاك وراح شرى لف الدنيا عشان لما جابه، وغالي غالي سعره نار. شايفين؟ شايفين يا جماعة؟ شايفين الأزمة اللي احنا فيها؟ الطحين، لأنه هو أساس الطحين. كان آخر الرغيفين شو اسمه وخلص وخلص. وش بدنا نسوي؟ شو بدنا نسوي؟ زينا زي هالناس، شو بدنا نسوي؟ بعين الله. هذا فارغة فاضية. طيب فاضل بقول لك فارغة، فيش خبز فيها إلنا. هيا يا جماعة عشان نوفر، لما اشترينا رطل طحين وعجنت جزء صغير منه، فقلت بعمل ايش؟ من الاسباجيتي شعرية، نزلتها قبل هيك على القناة عشان نخفض، عشان نوفر الخبز، لأنه ما فيش موجود عندنا طحين ولا موجود في غزة طحين، وغالي الموجود عنده شوية غالي. عشان الطحين عندنا مفقود فنضطر نعمل شعرية لتوفير. ومعكرونة. هذه سباجيتي يا جماعة، هاي بنحمرها زي ما نزلنا هدول فات. معكرونة يا رز عشان نوفر خبز. طب بعدين بعد ما تتحمر تتشجر بنحطها في مية وبنغليها. حبيت افرجيكم فطورنا الصبح. طبعا اذا هاي فضل شاي وبسكوت من اللي استلمناه. اذا ما لقيناش حاجه ناكلها الصبح بناكل بسكوت. الحمد لله، قول الحمد لله. الحمد لله. يا جماعه الفول هذا بس في يومين بعد ما حط النشا عليه، المية والنشا، شايفين كبر القرن كيف كان صغار. والله عن جد استغربت امبارح يا جماعه. هايو شايفين كيف حتى الشجرة صغيرة وعليها ايش؟ فول. هاي الخبيزة، هذه خبيزة لحالها طلعت. وهي النعناعات يا جماعة، افتحوا النفس لما نحطهم على الشاي. هيها لا هايو كمان يا جماعة، شايفين مع طلع كان صغير قبل كم من يوم الفول مع النشا كبر، مية والنشا. حبيت افرجيكم بس. لسه يا جماعة من الشوب وين ورا الشادر هان قاعدة هيها، خافت ارتعبت. هيها شايفين البسة؟ هيا البسة خبست عضني هي. هذا جوجو. هيا يا جماعة الشعرية تفضلوا معانا، هذا عشان فيش قصة الخبز. هيها حطينا جوز هند وقرفة، هندوقها. زاكي والله يا جماعة. بابا الكيماويات ربنا اللي خلق. دنيا شوب والله يا جماعة، شوب. ياما زاكي زاكي. من هالشوب اصيف. تفضل مشتي. شوب. طعمناها شعرية البسة هي يا جماعة، طعمناها شعرية عشان فيها الشعرية سمنة وحليب. هاي فضل زاكي أكل شعرية، فضل أكل الشعرية. صحة وعافية. شوب وريحة خفيفة والله يا جماعة. هي اجت البسة، ارمي لها على شقها. شايفين كيف بتاكل الشعرية؟ مش عاجبها خلص تحطش، بدهاش بدهاش. اكلت قبل شوي شكلها شبعت. طلعها عشان بلاش تقع. يا جماعة عدس جبناه من التكية، حاطين جزر فيه. ايوه زاكي منيح. هاي راعي ابو فضل جاب تكية هيها. الجو والله يا جماعة، هاي رفعنا من الشوادر، هاي شوب الدنيا، هاي رفعنا من هان برضو شوب، رغم انها مغيمة لكن فيها ريح بس شوب الدنيا. زاكي يا جماعة والله نعمة وفضل من الله. البسس اتجمعن حوالين، شايفين البسس تحلفوا لبعض قاعدين. مش عارفة من وين بيجينا هدول البسس عن جد. هاي السمرة هدول عنا من القبل، وهدول السمر القبل. زاك العدس منيح الحمد لله، في ظل تسكير المعابر والغلو الأسعار منيح العدس الحمد لله. أحيانا بيبقوا يعملوا معكرونة، أحيانا عدس، وأحيانا مجدرة. بس اليوم ما لحقناش، في تكية تانية بجنبنا ما لحقناش في المجدرة نجيب. فايش بدنا نسوي يعني؟ اللي بلاقي العدس بنبسط، اللي بلاقي أي أكل أي أكل. هاي البس جاي شمشم البس. إيش بدك الزراعة يا بس؟ بدك الزراعة؟ إيش إلا المزروعات. هاي بس أسمر كمان، مش عارفة ليش بتناقروا قاعدين. طلع الجوع، طلع الجوع، طلع الجوع شرد. هاي مع الجوع يا جماعة أكلت العدس، رغم إني أنا مش من عشاق العدس، بس الحمد لله على كل حال. يا جماعة إيش هذه نوعية الزهرة للي بيعرف؟ هيها لونها زي الفوشي زهرة، هيها مش عارفة إيش نوعيتها. حلو شكلها كتير، لو حد بيعرف يكتب لي شو هذه اسمها. كيف حالك يا قطة؟ كل القطط عندنا الحمد لله بالجامعة على باب خيمتنا، عشان بنطعميهم. ها بيجيبوا اصحابهم وبيجيبوا. هاي بسة غريبة يعني، هاي تاني مرة تيجي عندنا. كنا حاطين لهم من الشعرية الصبح. وين فضل يا جماعة؟ مش شايفة فضل. ما يا جماعة بدور على فضل مش لاقية. شايفين فضل؟ يا لا وين متخبي؟ شوف ايش عمل له. عايز البسس، عمل له كوخ وبلعب عشانه زهقان، فيش حدا يلعب معاه. ليش زعلان؟ ماما شربت مسكافيه. قال عشان شرب مسكافيه، وفي قالوا له مش كويس المسكافيه. قالوا لي منه مسكر شو انا ضيف. طب شوية ابوه صب له. لا بدي اسحب دم اشوف اقعد. بدي اسحب دم على فكرة، انا بحكي جد. اسحبي لي دم. وين فاضل؟ وين فاضل؟ طلعش عامل يا ويلي عليك يا فضل. شايفين فضل وين يا جماعة؟ عامل زي شارد من حر الخيمة وقاعد ايش ظل عمل له. شايفين كيف؟ والله هي خريتها. ايش يا فضل؟ شوبان يا فضل؟ انا ابرد. هات احسك. ده بارد شوي ايديه. طيب يما بستبرد. هلا وقع عليك هذا الزينجو. انا مسكته منيح بقى. مستيه فضل وعامل. طلعوا يا جماعة ايش عامل فضل. هاي خريته احنا يا جماعة، يا خريتنا، خريتنا زي ما بيبقوا يعملوا عزكم الله. طلع خريته ابني، هاي اخريته ابني قاعد تحت، تحت بطولة الله يستر. عامل له ايش؟ من الشوب الخيم، هاي خيمتنا من الشوب. شايفين يا جماعة وين وصل الحال فينا؟ شايفين شوب شوب قد ما تتصوروا. ايوه هاي فضل خش كالعادة. لازم كل يوم لما نمشي لازم نخش شوك في رجلينا يا جماعة، والله تبهدلنا في هالعيشة. هذه المساحة لتنشيف الأشجار ونولع فيها العشب وهذا، بس خلص قمت العشب عملتها بيت. بلاش يقع عليك من هذول ليح خلخل اللي زي هناك. ايش يا فضل؟ بحب احلم حلم. عندك براد؟ شارد هيا زي ال condition. زي ال condition. خذ حطني عندك في ال condition، اسحب ايدي يا ايدي ايدي. وين بسعنيش يا ماما؟ اوعك هادي، هادي السلك اللي هنا. هبت شوية ريح يا جماعة، والله ريح بس خفيفة حلوة. ربنا رحيم فينا يا جماعة، والله ربنا رحيم. بصرش خشت في رجلي شوكة إشي من الزلال من هان. الله لطيف، طلع كيف بدت تهب ريح علينا، شايفين؟ هذا زمان واحنا في رفح كنا فاتحينها شباك طاقة، هاي هاي يا جماعة كنا فاتحينها طاقة، هيها هان، هيها.